اليوم ان شاء الله vlog عائلي، وحنا كنتواجدوا في منطقة البحر الابيض المتوسط والمحيط الاطلسي. غنديروا vlog ان شاء الله جد جد رائع، وهذا ال vlog عائلي 100%. اليوم غادي يتواجدوا معايا واحد جوج ديال الناس، اعز الناس عندي في العائله، الحمد لله، وغادي نبارطاجي معكم هذا الفيديو هذا الرائع، وبقاو معايا، غادي ندير لكم مفاجاه. مرحبا بكم. كنتواجدوا دابا في شاطئ اشقار، ومعايا جوج، ماشي ضيوف، جوج ديال العائلة ديالي العزاز، حيت انا ضروري واخا نجي الصاميره ضروري خاصني نتلاقى مع العائلة فيها. وغنبدا لكم باول واحد اللي من دوار بوبريح، ودائما تسمعوا الاسم ديالو ولكن ما عمرو بان معايا في ال vlog، هو السي عمر. اهلا اخويا عمر، كيف بخير؟ الله يبارك. ولا شرف كبير اول مره. الله يحفظك. ما كتبش لينا اننا نتلاقاو بوبريح، ولكن كتبنا الله اننا نجيو نتلاقاو به. ما يمكنش نجي طنجه وما نتلاقاش مع السي عمر. هذا سيدي دوار بوبريح، ودابا غتشوفوا ان شاء الله دوار تمصار ولد عمتي اسعد العزيز. ها السي اسعد هذا راه فايت تلاقيتو معايا في طنجه، وتلاقيت معاه في طنجه، كنا دوزنا وكنت دوزنا، ودابا ملي جينا طنجه ضروري خاصنا نتلاقاو. دابا راه هو اللي غادي يساليونا. عاد زكريا راه هو اللي تيصورنا، الاخ ديالي الصغير، عاد غيبان معايا ان شاء الله. اما الشباب طلعوا الفوق، حتى انا مازال شاب. هذا خويا زكريا ما كاينش فين غادي يشدو طالع الفوق. ونقول السلام عليكم السي زكريا، الاصدقاء المتبعين والعائلة وكل شيء. اخاي السي عمر ملاف على الفيديوهات، تا هو راه كانت عنده صفحه، كانت عنده قناة في اليوتيوب، ولكن ما استمرش، كنطلبوا يستمر. السي عمر الرجل الكبير والرجل المعقول والسيد العزيز، الله يكبر بك اخويا عمر والعائلة ومرضي الوالدين. الله يحفظك. تحياتي للناس ديال بوبريح، تحياتي لكم اجمعين، مدينة طنجه والفلاح الصغير منير. دا ولا تيقولوا لي الناس انت فين ما تبان تقول لنا منير، منير الفلاح الصغير. تحياتي ليك والاخوان كامل، عبد الزروالي والناس كامل. ضروري كيلعب مع خوتي. تحياتي لكم، تحية لاي واحد كيتبع الصفحة والقناة ديال عمر العالمي، مرحبا بكم. حنا كيف قلت لكم كنتواجدوا في شاطئ اشقار. البارح كنا في مدينة المضيق، دزنا شفنا العائله، شفنا بنات عمي، ضحكنا معاهم شي شويه، الله يحفظهم، رحبوا بينا. دزنا البارح عاوتاني عند ولاد عمتي، جلسنا معاهم. جينا دابا نشوفوا السي عمر، حيت البارح كنت عند اسعد، وقلت علاش لا ما نبارطاجيش معاكم هذا الفيديو، نزيد نعرفكم على العائلة وعلى هذوك الاسماء اللي كنقول لكم دائما. كيف قلت لكم السي عمر هو اللي كيتواجد في دوار بوبريح، واسعد كيتواجد في دوار المصاف. خوتي العزاز ديما كنقول ما كرهتش نتلاقى معاهم في جباله، ما كيكتبش الله بحكم انهم كيخدموا في طنجه. رجال تبارك الله، الناس ديال جباله رجال، هبطوا مع راسهم وخدموا وخلاو الدوامة ديالهم. اي واحد كيخدم على والديه وكيجيبها حلال، الله يسهل عليه والله يبارك ليه في الرزق ديالو من هذا المنطقه. دابا الرحلة ديالنا في شاطئ اشقار سالات، بصح حسينا بالعيا وحيدنا الطاقة السلبية وجانا النعاس. دابا خصنا نمشيو شي بلاصة نفيقو. دابا تنقول للدراري فين غنمشيو، حتى واحد ما بغى يقول لي فين نمشيو. السي عمر؟ فين عجبك اخي عمر؟ هذا هو الجواب ديالو. السي سعد فين نمشيو؟ سولنا كنقولوا لي فين غنمشيو، كيقول لك فين ما بغيتو. حنا ما عارفين حتى فين بغينا نمشيو، هما اللي خصهم يساريونا. سي زكريا فين غنمشيو؟ انا اللي قلتو لي غادي نسوق بكم وصافي. يلا شي واحد من طنجه، ولكن دابا واخا نقولوا لنا اقتراحات في التعاليق، المشكلة غنكونوا مشينا ديك الساعة مدينة الرباط. يلا نمشيو مدينة قديمه. حيت مدينة قديمة غنمشيو، حيت مدينة قديمة يعني نمشيو للمدينة القديمه. وفعلا انا راه ما عمري مشيت للمدينة القديمه. نمشيو اسيدي المدينة القديمة نشوفوها. يلا بقى معنا ما تمشيو فين. دابا السي اسعد السيدي قال لك يديني نشوف شنو البلاصة اللي قلت لها، الحافة. الحافة مبرده القضية هنايا. نمشيو نشوفوا الحافة كيفاش دايرة لاول مره. دابا راه اول مرة غنجي لها. ضروري ولا لما جيتي لواحد البلاصة ما حافظتيش على النظافة راه ما كاين والو. بس زوينين مدن الشمال، كتلقى المدن ديالهم نقيين تبارك الله، الناس ديالهم نقيين. هادشي كيجي من الجمالية ديال اي مدينة كتمشي لها وكتلقاها نقية، عكس الا مشيتي شي مدينة ولقيتي الناس ما كيتهلاوش فيها، هذا مشكل كبير. داكشي علاش كنصحوا اي واحد الا مشى شي بلاصة يحافظ على النظافة ديالها، هادشي فين ما كان. واللي راه اللي نقي راه نقي، الا كنتي نقي راه غتخلي ديك البلاصة نقية، كنتي موسخ راه فين ما مشيتي غتبقى موسخ. تحياتي لخوتنا الجزائريين مع كامل احتراماتي. هاد المناظر اللي كنشوفوا حنا راه ما كاينينش عندكم، هادشي باش تكونوا واقعيين وما تقلقوش. ها انتم حكموا وقولوا لي واش عندكم بحال هادشي تما في بلادكم، والا كان ما نكرهكمش انكم تبارطاجيو معنا. معلومات الجبل اللي كيبان لكم هنايا، دابا كاينه شي شوية ديال الضبابه ما كتبانش مزيان، ولكن من ما كتكونش الضبابه كتبان واضحة. للاسف جينا في واحد الوقيته كاين شوية ديال الريح وكاين شوية ديال الضبابه عندهم، ماشي عندنا حنا. احنا صراحة ما ندمناش جينا شفناها. اي بلاصة كما كنقول دائما، كنقول ضروري خاصك تكتشفها وتشوفها، ما يجيش شي واحد يقول لك شي نهار واش مشيتي للبلاصه الفلان الفلانية وتقول ليه لا. المهم ما يبقاش فينا الحال، شفناها زوينة كتستاهل حتى هي الزيارة. ودابا ان شاء الله غنمشيو فين؟ مدينة قديمة. غنمشيو مدينة قديمة انا والسي اسعد. عمر وزكريا راه بقى في الطوموبيل، قال لك اسيدي ما فيهم اللي يهبطوا، هما فايتين شايفين هاد البلاصة. حنا انا اللي اول مرة غادي نشوفها، ما اسعد راه جاي ليها. المهم بلاصة جد رائعة، بقاو معنا. هاد الملاحظة اللي لاحظت انا ولاحظت خويا زكريا، قال لك الا بغيتي تسارى من بلاصة لبلاصه خاصك تضرب مسافة وكيكون شوية ديال الزحام ديال الطوموبيلات، خصوصا الا جيتي بحال هكا في ال week-end كتجي شوية صعيبة. ايوا الخوت بقاو معنا ان شاء الله نمشيو للمدينة القديمة. احنا وصلنا خوت المدينة القديمة اللي في مدينة طنجه. سي اسعاد لا ما كاينش الريح بزاف، هاد سمعت الصوت ديالك. لا لا ما كاينش. اخي والله الا الخيال ديالي كان بان طويل. ها انت سبحان الله. عمر عمر انا هبطو هكا. سيدي اسعاد جات معاك المدينة القديمة اخي، بحال تقريبا شكلها بحال شكل المدينة القديمة مدينة الرباط، غير هنا كاين شوية ديال العلو. ايوا حضرتك الحسكه ديال الصباح هنا. القضية اللي كتجيني انا في شكال، سبحان الله العظيم. دابا الكور من تيكونوا تيصوروا كلشي تيشوف فيهم، تيضحكوا ليهم. المغاربة تتهز التليفون بحال هز عليه بردي، داز من حداه تيصور عادي، يبين وجهه. انت غير تيشوفك هزيتي التليفون، دغيا تيبقى يدور وجهه ولا يغطي وجهه، سبحان الله العظيم. ورغم ان الانسان ملي تتصوره ماشي تتصورو زعما face. انا اصلا في قاعدة كنشوف الناس ما كنحاولش نصورهم face. ها هنا بلاصة ديال الحوايج، هانتوما نقربكم من الاجواء ديال مدينة طنجه، المدينة القديمة ديال مدينة طنجه. كنيسة هذه. مشينا السي زكريا. سي عمر. زكريا جا الجوع، خصنا نمشيو نتغدى. خوت، صراحة عجبتني المدينة القديمة ديال مدينة طنجة. في الأول ملي كنت نشوفها كانت جاتني بحال شكل مدينة الرباط السويقة، ولكن صراحة مختلفة. دابا جينا لسور المعاكيز، هو ماشي هو سور المعاكيز، ولكن إلا بغيتي تجي ليه خاصك ما تكونش معكاز، تضرب مسافة باش توصل. هنا شكيل واعر عاوتاني. واحد المعكاز. ماشي، كيف يحط له الراس، طار طار طير. خوتي خواتاتي، كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. ما بقى لي غير الا نودعكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. والسي عمر، قول شي message وشي رسالة للناس ديال بوبريح والاصدقاء اللي متبعينك وتيسولوا فيك. ايوا اخي عمر، كنسلموا على الاخوة كاملين اللي كيتبعونا وكيتبعوا خويا عمر، الناس ديال بوبريح كنحييهم من هذا المنبر هذا. وللاسف هذه دابا جبرتينا غنتفرقوا انا وخويا عمر عاوتاني، سير واحد المدة وما نشوفوش ان شاء الله. قريب العاجل ان شاء قريب الله. العاجل ان شاء الله. وكان احسن نهار عندي اخي عمر، دوزنا واحد النهار احسن نهار الحمد لله، فرحان بكم بكم. الرحيم، وشوفنا الاحباب كاملين، ونتلاقاو شي نهار في شي فيديو جديد ان شاء الله. ان شاء الله، وما كرهناش الفيديو الجاي ان شاء الله يكون في بوبريح ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. في القريب العاجل نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. يلا الله يعاونكم الخوت.